النهارده بقى عملنا مبكبكه حلوه قوي. طبعا ريحتها حلوه وطعمها جميل، واخدين لون حلو مميز قوي. وكمان البهارات بتاعتنا يا حبايب قلبي مظبوطه بالتكه، وان شاء الله باذن الله هتعجبكم طريقتي. ما تيجي مع بعض خطوه بخطوه نشوف عملنا المبكبكه الحلوه الجميله دي ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير وبصحه جيده. النهارده ان شاء الله هنعمل غدا حلو، وانا بقالي فتره بصراحه ما صورتش، كنت واخده دور برد جامد خالص، وبجد ما كنتش بتحرك ولا بعمل اي حاجه. فالنهارده بقى اول يوم اقف في المطبخ بعد طبعا دور صعب خالص، ربنا يا رب يعفى عننا وعن امه محمد اجمعين يا حبايب قلبي. فقلت ايه، قررت ان انا اعمل لهم غدا حلو وفي نفس الوقت يكون سهل وبسيط وما وقفنيش كتير في المطبخ. فالنهارده هنعمل مبكبكه بطريقه سهله وبسيطه وجميله وان شاء الله باذن الله. وان شاء الله باذن الله يا حبايب قلبي هتعجبكم الطريقه. نروح بقى كده ونقول المقادير مع بعض. معايا كده كيلو لحمه، ومعايا كيلو ونص مكرونه، وطبعا المكرونه بتاعتنا لازم تكون المكرونه الصغننه عشان يبقى شكلها حلو طبعا في النهايه. ومعايا كده قد شفشه ونص قوطه، وحبيتين بصل، ومعايا 4 معالق صلصه. والبهارات بتاعتنا برضو حلوه وجميله وخفيفه ان شاء الله باذن الله. معايا كده نص معلقه فلفل اسود، ومعايا السبع بهارات معلقه كبيره، ومعلقه كاري، ومعلقه بابريكا، بس مش اكتر من كده. قرنين الشطه بقى، ودي الشطه دي اساس المبكبكه بتاعتنا، لازم تبقى حراقه. طبعا العشاق الشطه بقى ممكن يزودوا الكميه اللي هم حابينها، بس انا هحط قرنين بس عشان انتوا عارفين ان انا معايا اطفال. نروح بقى كده على البوتاجاز يا حبيب قلبي. وبالنسبه بقى لنسبه اللحمه والمكرونه، طبعا كل واحد على حسب افراد اسرته يعني. ممكن انتي تعملي ربع لحمه بس، وكيس نص كيلو مكرونه بس، مش اكتر من كده. انا طبعا كل واحد على حسب افراد اسرته. كده بقى يا حبايب قلبي، انا كده ولعت على الحله بقى، ومعانا كده معلقه زيت او معلقتين زيت لتشويح اللحمه. معانا بقى كده اللحمه، لازم بقى اللحمه بتاعتنا. طبعا انا قطعتها قطعيه صغننه كده زي ما انتم شايفين كده. ازاي تشويحه بقى، وانا جايبه القطعيه بتاعتي من الموزه. هي احسن فكره لحمه للمطبخه هي الموزه، تبقى حلوه خالص، ما بتاخدش وقت كمان في السوا. الاكله الحلوه بتاعتنا دي ترجع بقى لاخواتنا اللي جايين يا حبايب قلبي. طبعا عملناها قبل كده بالجمبري وكانت حلوه خالص. انا مش هحط توم، يعني في ناس بتحط التوم، بس التوم مش بفضله يعني مع اللحمه بصراحه يعني. ممكن نحطه مع الجمبري بيبقى حلو خالص، بس مع اللحمه هنعملها بالطريقه دي ان شاء الله باذن الله تعجبكم طريقتي. ما قلبتش بقى اللحمه ولا جيت لما خالص، انا اول ما نزلتها في الحله سبتها تاخد الصدمه، ودي اهم حاجه عشان مش عايزينها تنزل اي سوائل. في الوقت ده بقى هنبدا نقلبها بقى، الكراميل خدت لون اهو، تبدا بقى تاخد اللون ده زي ما انتم شايفين كده. هنقلب بقى اللحمه بتاعتنا كلها على الجنب التاني، وهنسيبها تاخد نفس اللون ونرجع معاها. شوحت اللحمه بقى يا حبيب قلبي زي ما انتم شايفين كده، يعني فضلت اقلب فيها كده لما اخدت بقى اللون دوت كده. هننزل بقى كده بحبتين البصل اهو، حاجه صغيره كده البصل هيدوب بقى. هننزل بالبهارات، وانا معلش انتوا عارفين بقى انا تعبانه يعني هتسامحوني. ده كاري مش دوت كاري، مش كركم. كركم مش كاري. شوف اللخبطه، انا كده ما عملتش حاجه. ده كركم ماشي. ومعلقه بقى 7 بهارات، ومعلقه ايه تاني، وحطينا فلفل. يبقى حطينا بقى يا حبيب قلبي كده نص معلقه فلفل اسود، ومعلقه بابريكا، ومعلقه كاري. يا دي الليله البيضه، كركم. خلاص يا جماعه حطوا اللي تحطوه، انتوا بالتاكيد فاهمين قصدي. الريحه حلوه قوي. طبعا نشوح بقى اللحمه بتاعتنا الجميله دي بالبهارات الحلوه. وطبعا الريحه حلوه قوي بشويه البهارات دول، والسبع بهارات بقى بتبقى حلوه، مش هنبالغ في البهارات اكتر من كده. مش هننزل بملح او هننزل بملح خالص دلوقتي، هننزل بملح ان شاء الله باذن الله قبل ما نسقط بتاع المكرونه. هنشوح بقى تشويح حلوه كده. هننزل بقى كده بالصلصه. معانا بقى الصلصه بتاعتنا، انا حطيت 4 معالق كبار علشان خاطر انا عامله كيلو ونص.
ندي برضه تشويحه حلوه خالص. شوح بقى الكلام ده كله كده مع بعضه بالشكل دوت. هسيبهم كده مع بعض وبعدين بقى بنقطع. شوحنا بقى كده حلو خالص اللحمه بتاعتنا بالبهارات وبالصلصه. طبعا شايفين الشكل والريحه فظيعه بجد، ريحه حلوه قوي. هننزل بقى كده بشفشق ونص قوطه ويكونوا مصفيين. نزلنا بقى كده بشفشق ونص قوطه حبيب قلبي. واهم حاجه بقى معلقه السكر بتاعتنا، عشان طبعا الحموضه اللي بتبقى في الصلصه وبتبقى كمان في القوطه. نقلب بقى تقليبه كده وهنغطي بقى ونسيبهم مع بعض. انا ما حطيتش ملح، مش هنحط ملح دلوقتي، هنسيب النار عاليه كده مع بعض خطوه بخطوه. دلوقتي بقى هنشوف شكل المبكبكه بتاعتنا. طبعا الريحه فظيعه يا حبيب قلبي، ريحه حلوه قوي. وكمان ما حطيتش بقى اي حاجه خالص، انا سبت كده القوطه اتسبكت بالشكل دوت. هننزل بقى كده بكاتل ميه سخنه. دلوقتي بقى زي ما انتم شايفين كده هندي تقليبه بقى. هننزل في الوقت ده بقى بقرنين الشطه الحلوين بتوعنا دولت، طبعا شاطفينهم. ومعانا بقى مكعب مرق، وده اختياري حبيب قلبي لو انتوا حابين، مفيش اي مشاكل لو مش حابين. مكعب مرق لحمه. هندي تقليبه بقى كده وهنسيب بقى اللحمه برده شويه على نار هاديه بقى كده مع نفسها. واخر خطوه معانا هي نزول بقى المكرونه. دلوقتي بقى هنشوف النتيجه. زي ما انتم شايفين كده النتيجه روعه والريحه حلوه قوي. وطبعا اللحمه بتاعتي استوت بالشكل دوت، شايفين استوت والريحه حلوه قوي. وشويه البهارات الجمال اللي احنا حطيناهم دول انا ما زودتش اي حاجه خالص. كل اللي انا هحطه دلوقتي ان انا هحط مقدار معلقه ملح، معلقه ملح كده. وبرده هدوق، يعني انا هدوق برده الملح بتاعي. دلوقتي بقى هننزل بالمكرونه بتاعتنا كده. هدي تقليبه وهسيبها بقى مع نفسها. طبعا انا كنت مهديه النار، هعلي النار شويه وكده. انا مش محتاجه ازود ميه ولا اي حاجه خالص، تزويدنا كده تمام. هنشوف بس يعني دقيقتين كده ونشوف الملح، لو مش هحتاج شويه ملح كمان. اهم حاجه نظبط الملح حبيب قلبي، ما تعتمدوش على معلقه انا بقولها في الاخر تزعلوا مني وتقولوا ان النتيجه مش مرضيه. دلوقتي بقى حبيب قلبي زي ما انتم شايفين كده بسم الله ما شاء الله. وطبعا انا ما زودتش اي حاجه خالص، كل اللي انا زودته رشه ملح بس بسيطه كمان لما دقت ولقيت ان هي محتاجه. وطبعا الريحه حلوه قوي. وشايفين بقى اللون الجميل دوت، لون حلو قوي واللحمه بتاعتنا دايبه دوب. هنفضي بقى المبكبكه بتاعتنا الجميله. دلوقتي بقى هنفضي بقى المبكبكه بتاعتنا الحلوه الجميله بسم الله ما شاء الله. شايفين يا حبايب قلبي؟ طبعا لازم تتفضى في مكان يكون واسع كده. طبعا طبق بقى صينيه، هنتجمع كلنا على الصينيه دي. شايفين بقى اللحمه حلوه قوي والطريقه بتاعتها جميله. وكمان واخدين صوص، شايفين الصوص يا حبايب قلبي؟ صوص حلو قوي واللون كمان خرافه. اتمنى ان شاء الله باذن الله تجربوها. طريقتها كانت سهله، والدليل على انها سهله ان انا تعبانه وقمت كمان عملتها. وان شاء الله باذن الله يا حبيب قلبي كل اللي بتمناه من ربنا هي محبتكم ودعمكم ليا. وقالت لهم بقى كمان بطاطس، انا ولادي من عشاق البطاطس المقليه بالبهارات. قالت لهم بقى كمان طبق بطاطس، وكان غدا سهل وبسيط وما خدش اي وقت خالص. ودي احلى مطبخه يا حباب قلبي. وان شاء الله باذن الله كل يوم جديد في مطبخ رشا صبري يا حباب قلبي. كل اللي بتمناه من ربنا هي محبتكم ليا ودعمكم ليا. وان شاء الله باذن الله ربنا ما يبعدناش عن بعض ابدا. وانا كل اللي خلاني ما كنتش بنزل فيديوهات بس هو موضوع التعب. وان شاء الله باذن الله كل يوم جديد يا حباب قلبي في مطبخ رشا صبري. اشوفكم على خير، باي.